فلذلك الإنسان يكثر من المكث في البيت. المكث في البيت فوائده أكثر من الخروج إلى السوق، إلى الشارع، إلى الديوانيات، إلى المجالس، أكثر. تقيم الحقوق والواجبات، تعبد ربك، يكون لديك فراغ كبير جدا في قراءة القرآن، قراءة الأحاديث، قراءة كتب العلم، التأمل. أيضا أقل ما يمكن أنك تكف الأذى عن نفسك، تكف الأذى عن نفسك. فقد تقع عينك على شيء محرم، أو قد تسمع كلمة سوقية نابية تزعج صدرك وتؤذي قلبك، أو أن قد يعتدى عليك وأنت بريء. كم من إنسان خرج من بيته في حال سلم وسلام واعتدي عليه. قال ووسعه بيته. والحظ التعبير بالسعة، سعة يعني أصبح البيت واسعا، وسعه البيت. بعض الناس يقول يا أخي أنا أسكن شقة وكذا أجد ضيق وكذا. لا، الشقة هذه تتسع متى ما إن استثمرت وقتك استثمارا صحيحا في أمور الدين وفي أمور الدنيا، وإذا جمعت بينهما فحي هلا. هذا هو الإنسان الذي يستطيع أن يستثمر وقته وأيضا يسعه بيته.